صباح النور والسرور عليكم، مرحبا بكم في قناتي، قناة يوميات نينا. اليوم بديت نهاري بهذا ال jus الواعر، jus d'orange nature zéro sucre. كيما راكم تشوفوا رانا في الطريق، راني رايحة، كان عندي بزاف شغالات وراح نديكم تضربوا معايا يعني طلع على quelques endroits. Bien sûr تعرفوني انا وين نروح، لازم نوريكم les très bons plans ديالي باش تعتمدوهم. لهنا كان عندي شغل في بودواو، comme si شقيت البودواو وشقيت البومرداس، لازم نضرب دارة. Comme par hasard قارينا قدام لونالي. لونالي راه يعني usine غني عن التعريف، يعني c'est une marque étatique تاع يديروا les fromages، يديروا حليب، يديروا tout ce qui est yaourt et cetera avec des prix كيما راكم تشوفوا، des prix imbattables vraiment. يعني لازمنا كامل نشجعوا هذا المنتوج الوطني الرائع parce que les produits تاعهم كامل هايلين، les prix نتاعهم يعني c'est des prix كيما نقول لكم vraiment à la portée de tout le monde، ولا نقولوا يعني c'est des prix اللي راهم يعني في متناول الجميع. كيما راكم تشوفوا لهنا كاين les yaourts هذا، كاين تحليات، كاين les desserts، كاين ال flan، les fromages gouda، ايدام. يعني دوك تشوفوا الله يبارك. كنت رايحة نزور الام الكريمه، توحشتها بزاف ماما وعندي بزاف ما شفتهاش. Donc لهنا هذه الزبدة الحرة، الله الله، 130 الف الكيلو. كما راكم تشوفوا عندهم الدهان، الكومومبير، عندهم كلش. Donc قلت لكم كان عندي بزاف ما شفتهاش وكنت رايحة نزورها. كي لقيت قدامي هاد ال plan قلت والله غير نديرها كامل شوية شويه. الذوق هي والاطفال راكم عارفين يصبحوا يحوسوا على المجا ويحوسوا على ال goûter، donc هكا un produit laitier مليح ليهم بزاف، احسن من انهم يشرو الشواكل والحلاوي. ولا هنا رانا نعمرو في ال panier كما راكم تشوفوا. Donc يا الحباب ننصحكم يعني بهاد les produits، وين عندكم un point de vente تاع لونالي روحوا ضربوا فيه طله، راح تلقاو des produits هايلين بزاف راح يعجبوكم. ولا هنا كنت دخلت من بودواو ورحت directement لولاد فايت، كان عندي شغل و juste على 4 تاع العشية عند restaurant شام بالاس ولا القصور الشاميه. هذا ال restaurant كنت حطيته لكم ودرت فيديو مفصل عليه من قبل، واليوم يعني عندي بزاف ما رحتش لعنده، واليوم جيت عاودت زرته ولقيته مازالو كيما كان، البنه حاضره، النظافه. Par contre لقيت تنوع كبير في les plats ولقيت حوايج زياده، مع انه يعني راح ندير تعقيب صغير، الاسعار عندهم شوية زادت، ولكن كانت تستاهل، يعني البنة و la quantité، يعني الكمية، ال plat vraiment يعني يستاهلوا. هادو اللي حنا الله يبارك التحليات كيما راكم تشوفوا. قلت لكم كنا على 4 تاع العشيه، انا قلت ندخل ما نلقى والو، en fin de compte اللي دومونديتها كامل لقيتها. هاد la soupe تاع العدس بزاف بنينه، ننصحكم بها. الخبز الله يبارك جابوه لنا سخون. Donc قلت لكم la soupe تاع العدس هذه واعرة vraiment، نتمنى تذوقوها وترجعوا لي الخبر. Les tables كيما كتشوفوا الله يبارك كل حاجة في مضربها، النقا حاضر 1000%. لهنا هذا بابا غنوج je crois. ديت يعني هادو les entrées ونسيت ما صورت لكمش plat de résistance. كيما تعرفوني انا كي تكون جيعانه تنساكم ننساكم. كانت 4:30 كنت vraiment جيعانة، donc فطرت غلقتها الحمد لله عند القصور الشامية في ولاد فايت، راه جاي في boulevard des Grands Vents normalement. ولا هنا كان عندي تاني شغل واحد اخر côté عين البنيان، donc juste للبحر، عندي بزاف ما جيتش للبحر، juste la Matraque ريحت شويه. Donc شوفوا الله يبارك les familles سهرانين، الحالة sécurisée، الأمن في كل جهة وطريق يعني ما شاء الله، ربي يحفظ لنا بلادنا ويحفظنا كاملين. البحر كان طايح، كان طابلة والنقي كان يشهي ويسخف، يعني ما باقيش بزاف ان شاء الله ونبداو les plans تاع البحر وتاع التحواس وكامل. Restez branchés. Alors قلت لكم يعني ترقبوا في الايام القريبة القادمة القريبة راح نحط لكم خبر بزاف يفرحكم، عندي بزاف راني نستنى فيه، يفرحكم بزاف، عبالي بلي راكم رايحين كامل تفرحوا لي. Donc كيما راكم تشوفوا لهنا كملت من la Matraque ومن البحر خرجت. كنت رايحة نتعشى. donc كيما راكم تشوفوا، ما تضحكوش عليا، راني نسوق، ما نعرفش نسوق بيد ونكاميري بيد، الله غالب، مازالني ما نعرفش نشد ال volant بيد وحده. donc ما نحكمش l'équilibre تاع ال volant كي نكون نسوق بيد وحده. alors ما تضحكوش على صاحبتكم. كيما راكم تشوفوا لهنا، كنت خارجه من la Madrague، ضربت دارة برك خفيفه، قلت كاش ما نلقى حوت ولا، en fin de compte ما لقيت والو. par contre كي كنت راجعه في الطريق vers سطاوالي، مور juste مور شويه، مور زيغادي، لقيت واحد يبيع في ال thon، يبيع في ال thon، الله يبارك، دخل بقوة سنة، راه 170,000 الكيلو وداير شواية برا. دوك نديكم معايا تشوفوا. كنت عشيت عنده، خديت شوية حميص و thon، كان c'était trop trop bon. alors واش نقول لكم، ان شاء الله la vidéo هذه تكون نالت الاعجاب تاعكم. لهنا قلت لكم كنت لحقت عند هذا le monsieur، راه جاي مور زيغادي، راه bon يوزن لكم واش حبيتو، كيما تحبوا، تحبوا ال filet، تحبوا الهبره، كيما تحبوا. bon انا هادو هما les morceaux اللي كنت لحقت عليهم. وشنو شواوهم لي très très bien، وكان يعني بزاف بزاف بنين. من هذا المنبر نقولوا يعطيك صحيحتك ان شاء الله، merci beaucoup. يعني دار لي خاطري، عطاني les morceaux كيما حبيت ودار لي كامل خاطري، يعطيهم الصحه. la vidéo تاعنا يا الحباب راهي لحقت للنهاية تاعها. نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى الملتقى في فيديو قادم ان شاء الله، سلام.